Bienvenue tout le monde. مرحبا. Donc, on va commencer par Annette Turki, directrice générale du CNTE. Ensuite, je vais présenter les enseignants invités avec la parole de Madame Widad Rizki et Monsieur Fawzi Soussi. Puis, Madame Haïfa Belhajani, donc il va présenter son expérience en enseignement supérieur pour l'université virtuelle et son expérience à Qatar. Elle est tunisienne qui habite à Qatar maintenant. Aussi, bienvenue Madame Sophia Reis de la Suisse. Il va nous présenter aussi le site web Roteco. Ensuite, Madame Inès Khdiri, fait l'enseignement secondaire et collège aussi. Elle habite aussi maintenant à Qatar. مرحبا زيدا مدام بدرية باش تقدم لنا الاكسبيريونس نتاعها في التعليم عن بعد من سوريا. Après, on va donc passer à Madame Houria Salhi de la France aussi. Puis Omnia Ismail de l'Égypte, puis Monsieur Thomas Courage de la France, Monsieur Hamdi Hamid de l'enseignement primaire, puis Mohamed Qassou من المغرب. ومن بعد باش نعملوا ان شاء الله une évaluation avec l'outil Mentimeter وكلمة الختام للسيدة وداد رزقي. الصغار باش يتبعوا معناها قرايتهم ولا دروسهم، وكيف ثم ميساج انه التكنولوجيا توا اليوم ما عادش نجموا نكونوا في غنى عنها، معناها التكنولوجيا اليوم هي الفي بارتي من الكوتيديان نتاعنا واللي لازمنا نستعملوها. نحب نشكركم على المبادره هذه ونشكركم على الدعوه للافتتاح نتاع الافتتاح لليوم، ونرحب بالساده والزملاء من مختلف معناها البلدان اللي هما معنا اليوم، لي زونسينيون اللي هما معنا اللي نحكي بالعربيه، يمكن زاد لازمني نحكي بالفرنسيه. فاطمه هكا اي شويه بوغ صوفيا توماس اي مدام حوريه. فوالا نكمل بالعربيه يمكن بعد جونشين ان بتي بو افيك معناها لو فرونسي. دونك حبيت نشكركم على المبادره هذيا، نشكر زاد مدام وداد الدعوه زاد كيف، ونحب نقول اللي اليوم اللي نعيشوه احنا اليوم ولات الحكايه ما عادش كل واحد باش يخدم وحده، توا يلزمنا الناس الكل تخدم مع بعضها، كو سوا نقول انا وزاره والهيئات اللي تابعه عليها، كو سوا لي زونسينيون نتاعنا، كو سوا اترافير تو الموند لي بارتنير نتاعنا الكل، على خاطر اليوم فهمنا الناس الكل يلزمها تتضافر المجهودات الكل مع بعضها باش ان نجموا نحققوا حاجات اللي حلمنا بهم برشا. جو ديري نحكي معناها حلمنا برشا بكل ما يخص التكنولوجيا والانتيغراسيون نتاعها معناها في القرايه ولا في التدريس وفي التربيه دون مانيير جينيرال، وتعرضنا لبرشا صعوبات. جو ديري يمكن خلينا نغزروا اليوم للايامات هذوما واللي نعيشوا فيه بغزره ايجابيه، ونقولوا يمكن هذا خلينا نعرفوا اللي اليوم التكنولوجيا ما عادش فيها مفر، يمكن هي حل. معناها لو كنا مثلا حاضرين في حاجات يمكن رانا فما برشا حاجات معناها تلافيناها ولا قدمنا فيها اكثر. الحمد لله الناس الكل احنا اليوم واعيين، ويكون مبادرات معناها من النوع هذا ما نجموا كان نحييوها، ودي زيفينمون من النوع هذايا ما نجموا كان نحييهم، على خاطر هما اون تران دانكولكي دو نوفيل كولتور، معناها دي كولتور اللي حاشتنا بهم لرجال الغد اللي هما غدوه باش يحكموا في بلادنا. دونك الرول نتاعنا هوني اليوم كوزاره التربيه جو ديري كمدرسين رول كبير، معناها اليوم ستان دوفوار ناسيونال بالنسبه لنا احنا ان نتعاملوا معناها على ان نواصلوا مع التلامذه نتاعنا، وتوسكي انسينيومون ا ديستانس الحقيقه معناها وقيت بالكدا باش ان الناس الكل تخدم عليه. سي فغي فما حاجات ناقصه اللي كنا قاعدين نخدموا عليها كوزاره وكان معناها الكل معناها الوزارات اللي هما مربوطين معنا، كما التغطيه معناها بشبكه الانترنت، كما انه يكونوا صغيرات الكل عندهم مثلا بيسيات ومحمول وغيره. دونك هذوما يمكن بتدخل معناها الحاجات اللي لازمنا الناس الكل تخدم فيهم. وهنا يمكن ندعو انه في الندوه نتاعكم هذيا
بتتر معناها نتشاركوا الناس الكل كل البلاد شنو عملت معناها معناها في المواقف هذيا، كيفاش كانت التجربه نتاعها معناها وكيفاش قيمتها وكيفاش باش تواصل معها. Peut-être je vais balancer un petit peu en français. Donc là, je suis honorée par l'invitation de l'équipe Fidari Nkarizrari pour l'invitation, pour l'ouverture de cette journée. Également, j'aimerais bien féliciter tous les enseignants qui ont adhéré à tout ce qui est enseignement à distance et tout ce qui est intégration de technologie au niveau de l'éducation. Je sais que c'est une tâche relativement qui n'est pas facile par rapport à l'environnement qui se trouve au niveau de la classe, qui se trouve au niveau de certains pays, je dirais, l'environnement des enfants aussi, parce qu'il faut un encadrement par rapport aux enfants, par rapport aussi bien, peut-être bien, des parents. Donc là, je dirais qu'ensemble, les pays ensemble, les différentes communautés, le ministère, je dirais, les différentes structures, les différents ministères, nous sommes ensemble pour un devoir, je dirais, un devoir national et pourquoi pas aussi international, d'envergure internationale. Je dirais comment on pourrait ensemble assurer la continuité de l'apprentissage pour nos enfants. C'est vrai que le Covid nous a démontré que tout ce qui est technologie, on ne peut plus s'en échapper. Donc, c'est le moment ou jamais pour mettre en place les vrais plans d'action, je dirais, pour tout ce qui est enseignement à distance, tout ce qui est intégration, tout ce qui est technologie, tout ce qui est formation des enseignants aussi, et tout ce qui est élaboration de ressources aussi. Il y a beaucoup de choses à faire, je dirais, et c'est bien d'avoir tout ce qui est partage parce que chacun travaille tout seul indépendamment des autres. On ne peut pas continuer parce que c'est une grande tâche et les différentes parties, je dirais, doivent collaborer ensemble, se partager les expériences, pourquoi pas aussi à travers les différents pays, se partager les expériences d'enseignants par rapport aux techniciens, par rapport à l'inspecteur, par rapport au cadre administratif, pour pouvoir enfin avancer avec la vitesse souhaitée, parce qu'on le sait tous, qu'on ne sait pas comment ça va évoluer d'ici peut-être la rentrée scolaire, etc. Donc, je dirais, c'est bien d'avoir ce genre d'initiative et ça devrait continuer indépendamment de la circonstance. Ce que je veux dire, c'est que ce genre d'initiative doit continuer indépendamment, c'est-à-dire, une fois le Covid, j'espère bien, dans le plus tôt possible, ça sera fini. Donc, ce genre d'initiatives doivent continuer pour pouvoir instaurer et inculquer ces usages, tout ce qui est technologie au niveau de l'éducation d'une manière générale. Parce qu'on est en train de bâtir la société, je dirais, à travers l'éducation et nous avons un rôle très important. Donc, je vous souhaite un très bon événement et bonne continuation. Merci, Madame Ouellet. يعطيك الصحة على المداخلة متاعك ثرية ومشكورة جدا اللي انت قاعدة تشجع فينا كوم دي زونسينيون في تونس، واحنا اليد في اليد الناس الكل باش نقدموا بالتعليم متاعنا الى الامام. وكما قلت تفضلت السيدة الكريمة مدام ولاء انه الرقمنة توا ولات حاجة اوبليغاتوار في عالمنا، ولازمنا ناخذوا من ليزيكسبيريونس نتاع برا معناتها من البلدان الاخرين، واحنا نكونوا سباقين ان شاء الله. تونس ديما في الاديوكاسيون معروفه، وان شاء الله من حسن الى احسن، وان شاء الله نواجهوا الفتره هذه بكل معناتها اليد في اليد، معناتها اليد في اليد الناس الكل، وكلنا نخدموا في واجب وطني كما قالت مدام ولاء. يعطيك الصحه مدام ولاء، ومشكوره جدا على قبولك الدعوه. Merci à vous. يعيشك يعطيكم الصحه et bonne continuation. Merci. Donc, on va passer maintenant pour présenter les enseignants invités. Donc, première intervention va être avec Madame Haïfa Belhajanen de Tunis, de la Tunisie, enseignante-chercheur en télécommunication à l'Université de Carthage, spécialiste et formatrice en ingénierie de la formation en ligne à l'Université virtuelle du Tunis et à l'Université de Cergy-Pontoise. Donc, deuxième intervention va être pour Madame Sophia Reis Muri de la Suisse. Sophia a commencé en juillet 2019 en centre L'Heure. Elle est la responsable de la communauté pour le projet One Timio par classe
ainsi que de la plateforme Roteco. Donc, troisième intervention va être pour les slides. J'attends le slide. مدام إيناس الخديري هي أستاذة أولى مميزة اختصاص إعلامية في بحث التعاون، مدرس خبير في قطر. عندها 14 سنة تعليم، مكونة من مبادرة من دار قري صغاري، وهي معناتها مدرسة خبيرة معتمدة لدى مايكروسوفت. المداخلة اللي من بعد عندنا بدرية تعمري من سوريا، معلمة فيزياء وكيمياء في التعلم المتمازج، مدربة دمج التقانة بالتعليم في وزارة التربية السورية، ومدربة مناهج مطورة. On va passer à Madame Horia Salhi de la France, enseignante en mathématiques en collège depuis 19 ans et présidente de l'association Les Maths en Seine. بعد عنا أمنية إسماعيل من مصر، أستاذة رئيسة قسم تكنولوجيا التعليم بمدارس المنصورة كوليدج، سفيرة في موقع الميرج كيوب والكو سبيسز إيديو، وهي أيضا MI expert et MI trainer. Monsieur Thomas Corrège de la France, c'est un professeur PSCE, informatique, Université Toulouse. C'est pour l'enseignement supérieur aussi, Jean Jaurès et TIA. وبعد عنا اكسبيريونس حلوه برشا مع سي حمدي حميده من تونس، وهو استاذ مدارس ابتدائيه مميز فوق الرتبه، مكون في ادماج تقنيه المعلومات والاتصال في التدريس، وصاحب مشروع اول قسم ذكي رقمي في تونس. ونختتم اللقاء هذايا الويبينار هذايا مع سي محمد القصو من المغرب، وهو مهتم ومكون دولي في إدماج تكنولوجية الإعلام والاتصال، حاصل على دبلوم في هندسة التكوينات، فائز بجائزة الأستاذ المبدع التي تنظمها شركة مايكروسوفت ووزارة التربية الوطنية المغربية، فائز بجائزة الأستاذ المصحح MI Fellow لهذه السنة من مؤسسين جمعية كاب وفديد. وهكذا نختتم الويبينار هذايا بالايفالياسيون افيك مينتيمتر. السلام عليكم. وعليكم السلام، مرحبا. شكرا جزيلا. لو بارطاج باين، لو بارطاج ديكرون سافا. اذا السلام عليكم، اشكركم على الدعوه، وشكر جزيل لصاحبه المبادره الناجحه من دار قري صغاري. ولقد أصبحنا أيضا نحن من زوار الدار التي انتشرت ووجدت صداها في العالم العربي ككل، فالتفكير في المتعلمين يشغل كل الفاعلين التربويين، وخير دليل هذا اللقاء الذي يجمعنا الآن ونحن من الأساتذة الغيورين على التعليم. أشكركم على التقاسم. إذن أولا أبدأ حديثي بما قاله فيليب ميريو حول التعليم عن بعد خلال هذه الظرفية، أن التعليم عن بعد كشف الفوارق الاجتماعية وعمقها، لأن هناك تلاميذ ليست لهم إمكانيات ولوج الإنترنت، وهناك عائلات لا تتوافر إلا على شاشة أو حاسوب واحد. علاوة على ذلك لا تسمح شروط السكن لبعض الأطفال بالانعزال لينجزوا أعمالهم ويفكروا في هدوء. إذا لقد أوجز في المشاكل التي يتخبط فيها التعليم عن بعد، لكن المسؤولين عن التعليم واعين بهذه التفاوتات الاجتماعية والمجالية وتأثيرها على عملية التعليم عن بعد. إذا كما قلت، فممارسة التعليم عن بعد تجربة جديدة بإيجابياتها ونواقصها، وسوف تكون نقطة الانطلاق في تغيير السياسات التعليمية مع تعزيز إدماج التكنولوجيا في الممارسة الصفية، مع تحقيق مفهوم جديد للتربية يتلائم مع التطور العلمي والتكنولوجي. بالنسبة لنا كتجربة، يعني تجربتي أنا الشخصية أو تجربة مع الجمعية التي أشتغل معها لمدة طويلة جدا، وكذلك للمبادرة التي قامت بها يعني وزارة التعليم بالمغرب. أنا اشتغلت بالتعليم عن بعد من سنة 2009 إلى الآن، وأنا أشتغل على التعليم عن بعد. في سنة 2012 يعني أنا وثلة من الأساتذة، تقريبا 6 أساتذة، يعني هناك نساء ورجال، أسسنا جمعية اسمها الكناف، المركز الرقمي للتعلم البيداغوجي، وهي تهتم بالتكوينات عن بعد. المجال الذي تهتم به هو التكنو بيداغوجي، يعني البيداغوجيا بالمساهمة مع التكنولوجيا. يعني قمنا بعدة تكوينات، سوف تروا ما التكوينات التي قمنا بها بعد. يعني وبعد ذلك يعني كنا في البداية نقتصر فقط على رجال التعليم، رجال ونساء التعليم.
يعني سواء داخل المغرب او خارج المغرب. يعني كنا انفتحنا حتى على القاره الاوروبيه وعلى القاره الافريقيه. بعد ذلك كانت هناك طلبات عديده من الاطر الاخرى، لماذا لا يمكن اشراكنا حتى نحن في هذه التكوينات. فتقريبا سنه 2017 قمنا بتجديد الجمعيه واستبدال اسمها بجمعيه فاديب، وهي تهتم بالتكوينات عن بعد لفائده يعني الاساتذه والتلاميذ وايضا للمهنيين، يعني للوظائف الاخرى. إذا كما قلت قمنا بعدة تكوينات. تقريبا عدد الذي قمنا بتكوينهم أقول لك يعني يفوق 20,000 أو 30,000 يعني أستاذ. كان حاضرا معنا تقريبا خبراء من المغرب وخارج المغرب. كنا سنة في الكناب في يوم ما استقبلنا أحد مؤسسي أو مطوري إحدى البرامج، فكان برنامجه يعني كان يعتمد على برنامج الفلاش، لم اتذكر الاسم ديالو. يعني في مده تقريبا شهرين طور يعني برنامجه. اعتقد الان اسم البرنامج هو اوانيم. كان في البدايه يعني تقوم باعمال بسيطه، وبعد ذلك بكثره اللقاءات التزامنيه التي كنا نقوم بها قلنا له لماذا لا تقوم يعني بعمل تمارين تفاعليه. فعلا اضافت تمارين تفاعليه بمشاركه مطورين من المغرب، بالاضافه الى ذلك انه لم تكن هناك لغه العربيه، اضيفت اللغه العربيه، وبالاضافه الى ذلك اضيفت اللغه الامازيغيه لهذا البرنامج. وهو كان توأمة ما بين يعني اساتذه، لا نقول مطورين بل اساتذه مغاربه، ومطور برنامج اوانيم. هذه يعني عند وقوع الجائحة تبنينا يعني أنا وصديقي سليم، لأن نحن لدينا يعني كونت 365 ومتوفر فيه تيمز. قلنا بمبادرة إذا توقفت الدراسة فما العمل؟ إذا بحثنا عن الوسيلة لنشتغل بها غير مودل. يعني نحن نشتغل على منصة مودل، يعني في الجمعية نشتغل على منصة مودل. إذا قلنا لما لا نقوم بالبحث عن وسيلة أخرى تجمع، يعني يكون هناك قسم حقيقي افتراضي. فوجدنا يعني تيمز وتحدثنا مع المسؤولين عن تيمز، فيعني افادونا كثيرا. ويعني حتى البرنامج بدا يقوم بتطويره. اذا منصه تيمز، اذا انا وصديقي سليم المختار في البدايه يعني كان لدينا 200 استاذ في المغرب. بعد ذلك فكرنا في يعني ان نقوم بفروق جهويه، يعني كل جهه مثلا احنا في المغرب لدينا 12 جهه. اذا كل جهه سوف تقوم بعمل منصه خاصه بها فعلا ديال تيمز. اذا انشانا تقريبا اكثر يعني بالتلاميذ، يعني اقسام افتراضيه اكثر من 400 الف قسم افتراضي. يعني والان يشتغلون على هذه المنصه وبدات تؤتي اكلها يعني في المغرب. بالاضافه الى ذلك يعني الوزاره يعني فكرت في يعني موقع لتضع فيه رقمنه الدروس، اي المنهاج الدراسي لجميع المستويات. يعني حتى يعني ان الوزاره فكرت حتى في التعليم الاولي، يعني رياض الاطفال. اذا المنصه الان لدينا يعني هي ليست خاصه بالمغاربه فقط، هي كما ان الجميل الذي بها ليس كمصر. مصر لديهم منصه خاصه بالتلاميذ المصريين، تونس لديكم منصه خاصه بالتلاميذ التونسيين، المغرب لدينا المنصه ديال تلميذ تيس سوتيان سكولير خاصه بالعالم وليس بالمغرب فقط، يعني بالعالم. اذا يعني في ظرف يعني تقريبا في ظرف 10 ايام انجزت اكثر من 5000 فيديو، ولا زلنا الان نشتغل. وهذا بفضل يعني ما كنا نقوم به، يعني ما كانت تقوم به الجمعيه. يعني كما قلت لك الجمعيه بدات من سنه 2013 الى الان. اذا الجمعيه لديها اكثر من 400 مكون ومصمم ومطور تشتغل في جميع المجالات وتلبي جميع الرغبات. بعد ذلك فكرنا، يعني الوزاره فكرت اذا كانت هناك كبسولات او رقمنه الدروس، اذا هنا كانت هي عباره عن فيديوهات، ويمكن ان تدخلوا الى الموقع ويعني تشاهدوا ما قام به. اذا كما قلت لكم من رياض الاطفال الى البكالوريا، بالاضافه الى ذلك حتى يعني ذوي الحاجيات الخاصه لديهم حتى هم يعني مجموعه من الفيديوهات. فكرت اذا سوف تكون غير مجزيه اذا لم تكن هناك تمارين تفاعليه. اذا ماذا فعلنا؟ قمنا بادراج تمارين تفاعليه عن طريق برنامج A5P.
التي يتيح إمكانية تمارين تفاعلية ووضعها داخل يعني داخل المنصات، يعني داخل المنصه ديال تلميذ. اذا المنصه يستعملها اكثر من 60,000 تلميذ وتلميذه بالاضافه الى الاساتذه. بالاضافه الى ذلك، بما انني انا لدي يعني سفير في ويكليت، فكرت مع الاساتذه، ويعني قمت بدورات تكوينيه حول الويكليت، وقدمت لهم اهميه المشاريع، لان نحن في المغرب نشتغل على بيداغوجيا المشروع. اذا قلت لماذا لا نشتغل ان المتعلمين في المنزل يعطينا مشاريعهم اولا، حتى يكون ليست هناك تكون يعني غير دراسه، يمكن ان يكون مشاريع فنيه، ترفيهيه، ثقافيه الى غير ذلك، يعني ان يشتغلوا بالمشاريع. الان سوف استسمح الاكران، الشاشه. اذا بالنسبه لسلسله اللقاءات التي قمت، استاذه فاطمه الشاشه ظاهره؟ لا لا ليست ظاهره استاذ محمد. سوف اقوم الان بعمليه، استسمح لانني احاول ان اسرع لان ليس لدي وقت، اعتقد وقت كثير. الان الشاشه ظاهره. اذا هنا بعض سلسله اللقاءات والتكوينات التي شاركت فيها يعني عن بعد. اذا هذه البعض يعني تقريبا اكثر من 6 أو 7، يعني حول استعمال منصه تيمز، حول ورشات ال5 بي، حول الكوسبيس، يعني الان ندخل حتى الكوسبيس. يعني هذا المساء لدي عود يعني دوره تكوينيه حول تيمز وبعض البرامج الاخرى. اضافه هنا السلسله اللقاءات الجمعيه كما قلت لك تقوم بدورات تكوينيه يعني في البرامج، وكيفيه مثلا اعداد الدروس وتصميم الدروس وتطوير الدروس، وايضا باستضافه الخبراء. واستاذه فاطمه كنت انت ايضا واستاذه هيفاء من بين الحضور، يعني كنت في الحلقه الاولى. الان نقوم تقريبا بحلقات يعني نستضيف فيها خبراء يعني تكون اسبوعيه. هذه تكون بالنسبه للخبراء. اما التي تتعلق بما يتعلق بانجاز الفيديوهات و يعني البرامج التي يستعملها مثلا الكوسبيس، الويكليت، باوربوينت، الواو نوت، جوجل كلاس روم الى غير ذلك من التطبيقات، تكون يوميا لاننا كما يعني احنا اشترينا ايضا منصه يعني للبث المباشر. الجمعيه اصبح لديها منصه للبث المباشر، يعني حتى الاطفال لا ننساهم. اذا كما كانت اللقاء الاول كان حول ممارسه البيداغوجيا في التعليم عن بعد، اللقاء الثاني كان حول التعلم عن بعد كاليه لاستمراريه البيداغوجيا بين الطموح والافاق. اذا نحن نقوم بالعمل وبعد ذلك نقوم بالتقويم، ونستدعي خبراء لكي يعطينا تقويما على ما نقوم به لكي نحسن الجوده، يعني نشتغل في نفس اللحظه، لا نتوقف، يعني نستفيد حتى من الجميع. ايضا كما قلت لقاء حول الفيديو التعليمي من التصميم الى الانتاج، الواقع وافاق التطوير. الحلقه مقارنه تقنيه وبيداغوجيا للفيديو التعليمي. الموارد الرقميه بين سياق التعليم عن بعد وبين النظري والممارسه. وكما قلت الان نشتغل حتى مع الاطفال، اذا نقوم بمسابقات بابراز المواهب، يعني لدينا مواهب كثيره سواء في القراءه، في الغناء، في الرسم، في التكنولوجيا. اذا يوم يعني قمنا بحلقه يوم السبت، كانت حلقه اولى، وسننظم حلقات اخرى، وان شاء الله سوف تكون يعني سننفتح حتى على العالم العربي وليس على المغاربه فقط، ولكن نحن نقوم الان بتجربه. بالاضافه الى ذلك هناك مجموعه من الاساتذه لدينا متطوعين يقومون بدورات تكوينيه لفائده التلاميذ في الدروس، يعني يقوموا بدورات تكوينيه مثلا الرياضيات، الفيزياء، الكيمياء، الفرنسيه، الانجليزيه في جميع المستويات. يعني نحن نشتغل يعني ليل نهار كما قال السي محمدي حميد ولا محمدي اللي كان سابق قبل مني، السي محمدي، نشتغل ليل نهار. يعني نفضل الان ان نقوم بالدروس الحضوريه على التكوينات عن بعد لانها مرهقه فعلا. انت لا تنام حتى 4 صباحا وتستيقظ مع 10 لكي تكمل انجاز الدروس، ولديك يعني انجاز الدروس مع التلاميذ، مع الاساتذه، مع الاداريين، مع جميع الاطر، فيكون يعني جد صعب. هذه من يعني الموقع الجمعيه التي نشتغل بها اسمها فاديب. اذا لدينا مجموعه من كما الانشطات يعني في جميع الميادين. كما قلت الان لدينا ميديا فاد، يعني قناه لايف
ولكن يعني تكون تقريبا من 9:30 الى يعني كل يوم نقدم حلقه. لكي لا اطيل عليكم كثيرا، فبالنسبه لنا في الجمعيه قسمنا يعني منذ سنه 2018 قسمنا يعني المنصه الى 4 اقسام. اذا هناك قطب يهتم بالبيداغوجيا، ما هو بيداغوجي، وقطب يهتم بما هو تكنولوجي، وقطب يهتم بالتدريب، وقطب يهتم بالاداره. يعني جميع شرائح المجتمع اردنا ان نحقق يعني مطلبهم وما يطمحون اليه. اذا رابط موقع الجمعيه يعني fadip.ma. واستاذه فاطمه، هل بقي لي وقت ام انتهى الوقت؟ شكرا اخي محمد. فقط اردت ان اشكركم، ويعني je vous félicite tous les participants de cet webinaire et surtout l'initiative sur l'invitation من دار قري صغاري، وشكرا جزيلا لكم. شكرا جزيلا لك أستاذ محمد. Merci pour tous les enseignants qui ont intervenir. Vraiment, merci pour la richesse de vos interventions. On a appris beaucoup dans ce webinaire. Donc, on va passer